Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد على القناة. غادي نشرحوا اليوم الاشكال الهندسية اللي كنخدموا بها في لي لوغو ولا في اي حاجة كنخدموا بالاشكال الهندسية اللي هي هذه. نبداو باول شكل. وقبل ما نبداو الفيديو الشرح ديال الدرس ديال اليوم، بغيتكم كاملين تضغطوا على لايك وتابوناو في القناة ديالي، حيت هكا كتزيدوا تدعموني اكثر وكتشجعوني اكثر باش نزيد نحط لكم لي فيديو. ومهم دابا غادي ندوزو باش تشوفوا الاشكال اللي كتشوفوا معايا هنايا، الاشكال الهندسيه اللي غالبا كنخدموا بها بزاف باش نديروا لي فورم، باش كنديروا لي لوغو، كنخدموا بهاد الاشكال الهندسيه. انا غنشرح لكم كل وحده كيفاش كنخدموا بها، كل وحده يعني الطريقه ديالها. المهم هنا كيف كتشوفوا معنا، اول حاجه كتكليكيو هنا كيطلع لكم بحال هكا، من بعد كتقدروا توركوا على هادي وكتطلع لكم هنايا باش تبقاو تخدموا على خاطركم، كيبقاو يبانوا لكم كاملين هنايا كيف كتشوفوا هنا. عندنا الاول اوتيل ريكتانجل، غنكليكيو على اوتيل ريكتانجل، غنجيو هنا فوالا، هذا هو الريكتانجل كيف كتشوفوا معنا. كنعاودو نكليكيو عليه، غتلاحظوا معايا ملي كنكليكيو على الريكتانجل اون ميم طون كنكليكيو على شيفت تيحافظ لينا على يعني كيبقى نفس الطول ونفس العرض. اين فوا كنحيد يدي من شيفت يعني كيقدر يعطي شكل عشوائي كيف كنقولوا. فوالا، الا جينا هنايا درنا ترانسفورماسيون غنلقاو هنايا 13 على 10. فوالا، غنعاودو هنايا ملي كديروا شيفت انا غادي نطلق يديا وغادي نشوفو هنا شحال غيعطينا. ها هو عطانا نفس العبارة 7.7 على 7.7. ملي كديروا كتكليكيو هذا بالريكتانجل و اون ميم طون كتوركوا على شيفت ما كيتغيرش لكم الحجم، كيبقى كيعطيكم نفس الطول ونفس العرض. فوالا، هذا بالنسبه للريكتانجل. بالنسبه هذا ريكتانجل عادي، هذا ريكتانجل اروندي كنكليكيو عليه هكا. هانتوما كتشوفوا هنا الفرق، باش نقرب لكم. هنا كتشوفوا كاين هنايا اروندي من الجناب، شتي اروندي من الجناب. وهاد سميتو ملي كتكليكيو على هاد الريكتانجل اروندي كيبان لكم واحد لي بوين هنايا. غنقرب لكم مزيان. هاد لي بوين هادي شنو هي كتحكم فيها، تقدر تكبر هذاك الاروندي، بغيتي تصغرو بغيتي تكبرو بغيتي كنت كتحكم فيه. وماشي غير هاد الجهه، يعني في 4 الجويه. انا غنعاودها وغتشوفوا معايا، شتي الجويه كاملين ب4 كيتغير لهم الحجم ديالهم، كتبقى تحكم فيهم بحال هكا. فوالا، غندوزو للفورم الثانيه اللي هي سيركل او إليبس كنقولوا سيركل. فوالا، السيركل نفس الطريقه، الا كليكينا على الشيفت هانتوما انا حيت يدي من الشيفت، كليكينا على الشيفت انا وباقا ما حيتش يدي من لا سوري، يعني انا باقا مسيليكسيوني على داك الاوتيل، عفوا باقا مسيليكسيوني على الفورم، يعني ما بحيداش يدي من لا سوري. وملي كنورك على الشيفت هانتوما كتشوفوا كيبقى كيعطيه نفس الحجم، كيعطي نفس الطول ونفس العرض بطبيعة الحال 4.7 على 4.7. ملي غنجي هنايا غنعاود نكليكي بلا ما ندير شيفت، يعني راه بحال كيتحط عشوائي كيف كنقولوا، يعني ما كيكونش هذاك العبار اللي هو نفس الطول نفس العرض. يعني السيركل نورمالمون كيكون عنده نفس الطول الا بغيتي سيركل، اما بغيتي شكل بيضاوي راه كيكون عنده العبار ديالو مختلف. هانتوما كيف كتشوفوا معنا هنا 4.6 وهنا 4.7، يعني ما كاينش واحد توازن ما بين الطول والعرض. هنا واخا غنسيبريميو، غنجيو لهاد لوتيل اللي هو بوليغون، غنكليكو عليه. فوالا، ها هو البوليغون. انا مازال ما طلقتش يدي من لا سوري، باقي يعني هنا هاد البوليغون عنده هاد لي بوين هنايا كي كتشوفوا هنايا 1 2 3 4 5 6.
الا هبطنا بالفلاش اللي عندنا في الكلافي كتنقص هادوك لي بوين. انا نقصهم فوالا، خليت غير 3. ولا بغيتي تزيد كتزيد حتى انت اللي بغيتي. انا نقصهم باش يبانو. وهنا كتزيد، راه كيبان لكم كيتزاد دوك لي بوين. وهنا كنديرو الفلاش اللي على الاسفل كتنقص، الفلاش اللي على الاعلى كيزيد دوك لي بوين. هذا بالنسبه لي بوليغون. بالنسبه لاوتيل اخر اللي هو ايطوال حتى هو نفس الطريقه. ملي كنديرو داك السهم اللي على الفوق كيتزادوا لنا دوك لي بوين، وتقدر ترسم الشكل اللي بغيتي بحال هذا الشكل. وعاوتاني كدير داك السهم اللي لتحت كتنقص هذوك لي بوين وكترجعو هكا. فوالا. الا وركنا على الت، عقلوا الا وركنا على الت شوف كيفاش كيتغير الحجم ديالو، الشكل ديالو عفوا، كيتغير الشكل ديالو. الت كيفاش كيولي كيتغير ليه الشكل ديالو. ولا درنا كونترول وهذا الشيء انا يدي مازال ما طلقتهاش من لا سوري، يعني مازال كنحكمه فيه. الا درنا كونترول تشوف كيفاش كيتغير، كديروا الشكل اللي بغيتو كيفاش كيتغير. كيزيد هذوك لي يا كيطولهم يا كيصغرهم دوك لي بوين. شتي انا غنطولهم، شتي ولا نقص منهم. انا غنطولهم، انا نقص منهم. هذه كونترول مركع على كونترول. فوالا بحال هكا كيعطيك هاد الشكل الهندسي. المهم نتا كتبغي الشكل اللي بغيتي، حيت هاد بحال هاد الاشكال هما اللي كنحتاجوهم في دوك الميساج ملي كتبغي تصايب شي فلاير ولا شي ميساج ديال برومو ديال شي حاجه. كتبغي دير مثلا 50% ديال السولد باغ اكزومبل، هادو كتحتاج هاد لي فورم في هاد لي فلاير ديال الاوتيل. هادي كنحتاجوها بحال هكا مثلا بحال مثلا الاضاءه. انا غنحط واحد الفورم باش تبان لكم. ندير واحد الفورم غنديرها هكايا عاديه، غادي نديرها ديسبوزيسيون اون اريير بلان. هادي ان شاء الله من بعد نوريكم. هيا رجعت هذاك الريكتانغل اون اريير بلان. وهذاك هذا الاوتيل اللي جبدنا دابا ديال هالو كيعطيك بحال الاضاءه، بحال ملي بحال مثلا شي فوطو ولا شي حاجه كتبان لك ديك الاضاءه. يعني هذه حتى كنحتاجوها في الكونسيبسيون. وانا غالبا ما كنخدمش بها بزاف صراحه، ما كنخدمش بها بزاف. يعني غالبا تنخدم بهاد لي فورم اللي كتشوفوا هنايا اللي هي اوتيل ريكتانغل، اوتيل ريكتانغل اروندي، و اوتيل اليبس، و اوتيل بوليغون، و ايطوال. هادو كنخدم بهم بزاف. الوغ غادي نوريكم واحد الحاجه اخرى. هنا مثلا خدينا هاد الفورم ديال السيركل، انا خديته هكا على شكل بيضاوي كيف كتشوفوا معايا. كنبر لكم باش يبان لكم مزيان. غادي نمشي لهنايا روتاسيون، اوتيل روتاسيون، كليكي عليها. دائما كتسيليكسيوني على الفورم، عاد كتجي هنا اوتيل، كتكليكي على الت وكتهبط هاد العلامه اللي كتبان لك هنا. اوتوماتيكمون كتخرج لك هاد الايه. هنا كدير ابيرسو، كتشوف هذا ليسباس اللي ما بين هذيك هذا الفورم اللي درتي واللي غدير كوبي ديالها. كدير ابيرسو كتشوف، من بعد كدير كوبي صافي. وكتبقى دير كونترول دي وكتعطيك هذا الشكل بحال هكا. بحال الشكل هذا الشكل حتى هو كيجي. المهم كيعطيك هذا الشكل على شكل ورده. المهم يعني هاد لي فورم كتبقى انت تتحكم فيه حتى كتخرج منه بزاف ديال الاشكال. يعني تقدر تخرج لي فلور، تخرج شكل ورده، شكل اي شكل تقدر تخرج منه. فوالا نسيليكسيونيو بحال هكا، نقصو من الباسيتي ديالو، نقصو شويه منقصوش بزاف. فوالا كيعطيك بحال الشكل هكا. كتسيليكسيوني كلشي، كدير كونترول جي يعني جروبي. ملي كدير كونترول اكس
يعني كتأكد بأنها جمعتيها كاملة. كونترول زد. انا كنقول لكم يعني ردوا معايا البال ملي كنقول لكم كونترول زد ولا كونترول جي ولا كونترول، حاولوا تقيدوا هذا الشيء لان غتستافدوا منه بزاف. حاولوا تقيدوا هاد، حيت انا كنخدم بالكلافي بزاف، يعني ما كنجيش هنايا وكنبقى نكليكي باش ما نضيعش الوقت. كنخدم بالكلافي كتسهل عليا الخدمه بزاف. دونك ملي كنديرو كونترول جي يعني كتجروبي، كونترول اكس يعني راه هزات ليا، كتاكد بانك كتهزلك ديك لي فورم كاملين، كترجع بكونترول زد. كونترول زد معروفه انك كترجع. فوالا كتعطيك هاد الشكل، شكل فلور. يعني هذه تقدر تحتاج ديرها في الديزاين، ديرها في باك جراوند، تحطها في الباك جراوند ديال شي بانو ولا شي حاجه كنتي كتخدم بها مثلا، ولا فلاير ولا. المهم بحال هاد الشكل كيجي هكا زوين. وتقدر تكوبيه، يعني كدير الت، الا درتي الت و شيفت كتجي مقاده. الا كليكيتي على الت و شيفت كتجي مقاده، حيدتي شيفت راه كتجيك لتحت ولا تجيك الفوق ولا. فوالا يعني تقدر تكوبيها هنا عاوتاني، تقدر تصغرها. غير هو ملي كتبغي تصغر الحاجه، اي فورم ملي كتبغي تصغرها ولا ايماج ولا تكست، ديما كدير شيفت الت. علاش؟ الا ما درتيش شيفت الت، انا غادي نصغر هذه مثلا، بغيت نصغرها، شوف كيفاش ولات ليا الفورمه ديالها. انا ما بغيتش نغير الحجم ديالها، بغيت نخليه كيما هكا. كيفاش غادي ندير؟ نرجع كونترول زد، نديرو انولي ترجعت لينا العربيه. كونترول زد، غنكوبيو عاوتاني، غنديرو كونترول الت وغنصغروها. ملي كتصغرها كيبقى نفس داك الحجم، ما كيتغيرش لك لا الطول ولا العرض. غنجي هنا غندير وحده صغار منها. فوالا غنجي هادي ندير تاني وحده صغيره، نجي هنا نزيد صغرها. فوالا يعني كتبقى تتحكم في الاشكال اللي بغيتي تصغرها تكبرها بحال هكايا. المهم فوالا هنا هذه مثلا انا صايبت انا هذا يقدر هذا نرجعو باك جراوند. يعني مثلا ندير نجي هنايا ريكتانجل، غندير حتى انا ريكتانجل، نعطيه شي كولور واحد اخر. مثلا غنديرو ديسبوزيسيون لاريير بلان، غنحيدو الصفر ما جاش مزيان. المهم غنديرو لي كولور على حسب. فوالا نخليو هاد لا كولور بحال هكا. دابا هذا انا صايبتو باك جراوند، تقدر تزيد تنقص ليه من لوباسيتي ديالو وتكتب من فوق منه ولا تحط ليماج ولا تقدر هذا تدخلو في شي فورم. من بعد غادي نوريكم كيفاش تدخلو شي باك جراوند ولا شي ايماج تدخلوها في شي فورم. من بعد ان شاء الله غادي نوريكم هذاك الدرس واحد اخر ان شاء الله غنوريه لكم. فوالا هادشي اللي كاين. ندوزو هذا. كاينه واحد الطريقه اخرى، انني قبيله ملي كليكيت على ريكتانجل درتها غير عشوائي بحال هكايا. انا مع يعني حتى كنجينا ترانسفورماسيون ونقدر هنا نتحكم في الطول او في العرض. يعني الطول اللي بغيتي مثلا بغيتي دير 5 سنتيم على 5، ها هو كيعطيك لابار. كاينه هاد الطريقه، وكاينه الطريقه اخرى كتكليكي على الريكتانجل وكتكليكي على بوطون ا غوش في لا سوري، كيعطيك اللعبة اللي بغيتي دير. كيف قلنا 5 سنتيم على 5 سنتيم. اوكي عندك جوج طرق اللي بغيتي، شوف انت فاش اللي كترتاح فيه. المهم انا كنعطيك كاع الطرق باش كنسهل عليك الخدمه. انا غادي ندوزو الريكتانجل اروندي. نفس الطريقه غادي نكليكو على بوطون ا غوش. فوالا هنا كتعطيك مثلا لارجور ولا هوتور والغيون. الغيون هما هادوك الاغوندي اللي في الجناب، كتشوف شحال بغيتي تخلي فيه. بحال مثلا انا هنايا بغيت نخلي سنتيم في الغيون، ندير اوكي. ها هو هذا هو الغيون كيف تشوفوا معايا. هذا هو الغيون، هذا انا خليت فيه سنتيم. ولا بغيتي تحكم فيه من هنا راه كتحكم فيه ثاني من هنا كيف قلت لكم قبيله، تحكموا فيه من هنايا.
غادي ندوزو هذا السيركل حتى هي نفس الطريقه، كتكليكيو عليها وكتكليكيو على لا سوغي بوطون ا غوش، كتعطيك حتى هي لارجور ولا هوتور. بطبيعه الحال السيركل دائما كيكون لارجور بحال لا هوتور، الا كان على شكل بيضاوي راه كتعطيه مختلف. مثلا نعطيو 2 سنتيم على 2 سنتيم، فوالا كيعطيك السيركل بهاد الطريقه. ولا كيف قلت لكم كديروا ليه بحال هكايا شيفت، ضروري توركوا على الشيفت، وكتجيو هنا وكتديروا مثلا العبار كيف 4 سنتيم على 4. فوالا كاين هادو جوج طرق. غادي نمشيو للبوليغون. البوليغون شنو كيعطينا؟ كيعطينا الغيون، شحال بغيتي دير في الغيون وشحال بغيتي من كوتي. هاد كوتي هما هادوك لي بوين اللي وريتكم قبيله، خدمتهم بالسهم اللي عندي انا في الكلافي، ملي كنقصوا هادوك لي كوتي ولا نزيدو ديك لي كوتي. بحال مثلا هنايا الغيون ندير فيه 5 كوتي، بغيت انا 10، نديرو اوكي. فوالا هادو هما لي كوتي، هادو يعني شحال وحدة 2 3 4 5 6 7 8 9 10. فوالا غنجيو لإطوال نفس الطريقة، كتعطيك الغيون 1 الغيون 2 و لي بوين. يعني الغيون شحال بغيتي دير في الغيون 1 مثلا نديرو 2 و لي بوين نديرو حنايا 12. اوكي فوالا هما 12 الى حسبتهم غتلقاهم 12. وكاينه الطريقه اللي وريتكم انايا، بغيتو نقصوهم نتوما على حسب هكايا، بغيتو ديروا هذيك الطريقه اللي بغيتو، تعطيو هذا الشكل ولا تعطيو هذا الشكل اللي بغيتو. غنعاود لكم هذيك الطريقه ديال الروتاسيون. نديرو شي سيركل هنا صغيور يكون في البلون، كتسيليكسيوني بجوج، وهنا كيفاش تجي هكايا كتسيليكسيوني على لي فورم بجوج، كتوركو على هذه حتى كيبان لكم ان هاد الفورمولا غير. كتجيو الاليونمون كتاليني، هاهي اليونمون اوريزونتال او سونتر ولا اليونمون فيرتيكال او سونتر، شتي كتجي سونطري. صافي نديرو كونترول جي كونترول اكس باش نشوفو واش انها تجمعوا لينا بجوج، كونترول زد كونترول ايغريك كتعطيك تراسي، شتي كتعطيك تراسي وكتبين لك حتى الا كانت شي حاجه هنايا وانت مشتيهاش ولا شي حاجه كتبينها. كونترول ايغريك كترجع لك الفورم كما كانت. الوغ غنسيليكسيونيو على هاد الفورم، غنجيو هنايا روتاسيون، غنكليكيو على الت، فوالا كنديرو ابيرسي باش نتاكدو. نقدروا نعطيو حنايا هنا 60 باش تجي بعيده عليها شويه، مازال خصني نعاود نزيد بعد. سيليكسيونيو روتاسيون الت، نعطيوها 80. ديما كتجربوا ابيرسي راه كيبان لكم. دونك كوبيي نديرو كونترول دي دي دي، كتبغيو الفورمه اللي بغيتو كتبقاو. فوالا هاد ديال الروتاسيون مازال غنشرحها لكم ان شاء الله حتى هي بوحدها. المهم هذه جابت، انا نعاود لكم ديال هذا سيركل او كيف كنقولوا بيضاوي الشكل. كنجيو هنا كضروري تسيليكسيوني على الفورم، الا ما سيليكسيونيتيش على الفورم ومشيتي مثلا هنا الروتاسيون راه ما غاديش تخدم لكم، ما غتبانش لكم ديك العلامه. انا غنزومي لكم باش تبان لكم مزيان. ملي كتسيليكسيونيو على الفورم وركزوا على روتاسيون كتعطيكم هاد العلامه، شتي. فوالا نرجع نعاود ندير روتاسيون وكتوركوا على الت. فوالا هنا رقصنا بزاف على حسب قبيله، غير باش تعرفوا اللوجيسيال اي حاجه عطيتيها الفورم الاخر بالعبار ديالها كيبقى محافظ لك على نفس العبار حتى كتغيروا نتا، يعني ما كيتشونجاش. دونك هنا نديرو 30 دوغري، فوالا كوبيي
كونترول دي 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 دي. فوالا تعطيكم هاد الشكل بحال هكايا. تعطيكم بين تنقصوا من لوباسيتي، تعطيكم واحد المنظر زوين ولا شكل زوين. كونترول جي و بي كونترول اكس كتأكد لك بانك ما كاينه حتى شي حاجه، وكونترول زد كترجع اكيد. فوالا اليوم ديال الدرس ديالنا سهله، ومهم كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الدرس ديال اليوم، تكونوا استفدتوا منه بزاف. واللي عنده اي تساؤل خليه لي في الكومونتير وانا مستعده نجاوبكم ونجاوب على اي تساؤل. وقبل ما ننسى، هنا بحال مثلا هنايا صافي سالينا من هذه كنسدوها من هنايا صافي كيبقى لك هادشي اللي كاين. المهم كنتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس ديال اليوم ديال الاشكال الهندسيه اللي كتخدموا بها غالبا، اللي كتعطينا بحال هذا الشكل، كيف بحال هذا الشكل ولا اي شكل بغيتو. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وما تنساوش تشاركوا في القناه وديروا لايك وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم وحبابكم. يعني كنعطيكم شي حاجه اللي غتستافدوا منها، اللي غتستافدوا منها بزاف، وتنعطيكم داكشي بالتدقيق. يعني ماشي غير كنشرح وصافي، يعني كنعطي داكشي بالتدقيق. يعني هادشي كامل ان شاء الله غادي نشرحو لكم لي زوتي كلهم، غير كل مره باش ما نطولوش لي فيديو يجيش طويل بزاف. يعني كل مره نشرح شويه، كل مره نشرح شويه. يعني غتستافدوا ان شاء الله معايا، انا متاكده غادي تستافدوا ان شاء الله بزاف بزاف. المهم كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وما تنساوش تشاركوا في القناه، وإن شاء الله نتلاقاو في فيديو وحدة أخرى إن شاء الله. يلا السلام عليكم.